السلام عليكم. بدون مقدمات او بدون مقدمه صح التعبير، اليوم نعرض عليكم فيديو. كل مرة فرنسا تهنا بأعمال خبيثة. العمل اليوم هو صناعة منديل فيه علام جزائري. ها شوفوا، راكم تشوفوا علام جزائري، منديل ولا كي يسمى papier mouchoir باللغة تاعهم. ها papier mouchoir يستعمل مرة واحدة ثم يرمى في سلة المهملات. شوف، لا فبركة لا فوتوشوب لا منديل. ها منديل، ها يستعمل. خوتنا المغتربين الأجانب، المغتربين يحصل التهريبين المقيمين بفرنسا يستعملونه عادي، يعني يستعملوه يحطوه في طاولة الأكل ثم يرموه في la poubelle، حاشاكم. ها enfin نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو تنشروه باه يلحق السلطة العمومية ولا رجال الدولة يغيروا هذه البلاد باه يوقفوا هذه المهزلة ويعطوا درس فرنسا لهذه الإهانة.